السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناة وفاء سميرة. اليوم جيتكم بوصفة جديدة اللي اقل من تقريبا نص ساعة تقدروا تحضروا فيها دوز اتاي اللي كيجي واحد المذاق فيه زوين وواحد الشكل ديالو هانتوما كتشوفوا راقي وزوين للوليدات وعلاش لا حتى الضيوف ديالنا. نتمنى تدخلوا لا فيديو طريقة التحضير والمقادير وفرجة ممتعة، وما تنساوناش من الاشتراك ومن كلمات زوينين في حقنا. والسلام عليكم. بالنسبه للمقادير عندي هنايا ربع ديال الزبده، واحد القبيصه ديال الملح، واحد الساشي ديال الفاني، وعندي كاس معمرش ديال السكر سنيده. والزبده اي زبده عندكم تكون بحراره المطبخ، تكون هكا رطبه. وغادي ندخل هاد الزبده مع هاد السكر سنيده ونزيد عليهم كاس نتاع الزيت. صبروا مع واحد شويه، مع دابا بارد الحال. غنضيف كاس نتاع الزيت. الا درتو بالنسبه للزبده العبار ما ديروش من الاحسن الزيت. زبده العبار ملي كنديروها في الحلويات ديالنا وفي الغريبات وداكشي ما كنديروش الزيت، اولا كنقدروا نستعملوا معلقه ديال الزيت. دابا غادي نخدمها مزيان. هاد الدوازاتين اللي عندي ما غاديش نسمو بشي حاجه، غنخليه كيف ما هو الا بالفاني. ما غندير فيه لا نكهات لا حتى حاجه. دابا غادي نخدم هاد الزبده حتى تولي ليا على شكل بوماد مزيان. ندخل هاد الزيت فيها، داكشي علاش كنسبقوا الزيت. الا سبقنا البيض من ورا السكر سنيده ما كيبغيش كيتعذب واحد شويه. هكا الزبده مع الزيت كينسجموا وفي نفس الوقت كتطلق معنا. هانتوما هي بدات. دابا غادي نبدا نضيف البيض وحده بوحده بحال هكا وندخلها. بحال هكا نخدمها مزيان حتى تدخل. ولات بحال الطوماط. نزيد البيضه الاخرى بحال هكا. نعاود ندخلها حتى هي مزيان. المهم انا غنستمر هكا حتى ندخل هاد البيضه ونرجع نوريكم شحال الدقيق غادي ندخلو فيها. هانتوما دخلت هذيك البيضه مزيان بحال هكا حتى ولات عندي الزبده بحال الطوماط. هذه مرحله مهمه في شكل صابلي ولا شي لواز اتاي ولا شي حاجه. الزبده خصها دائما تخدم مزيان. دابا غناخذ شويه ديال الدقيق، ما غنكملش الكميه كلها حيت بغيت نفرق هاد العجينه
على جوج. وحده غندير فيها الكاكاو. عندي هنا واحد الخماره فيها 8 غرام. ندير بشوي بشوي. في هذه المرحله غادي نفرق العجينه ديالي. بحال هكا. غادي نهز هاد شويه هذا نحيدو في الطبسيل هنا. نسبق العجين الابيض هو الاول. تنجمعو. عاد ندير العجين الاخر اللي غنزيد فيه الكاكاو. هنايا عبر انا كيلو الا ربع ديال الدقيق. ديما الدقيق ما كنديروش كله بدقه واحده، كنديروه على مراحل باش ما تجيناش الحلوه ديالنا قاصحه. نجيبهم بحال هكا. هانتوما هذا هو القوام اللي كنحصل عليه. كنلصق واحد شوي. تقريبا بحال العجينه ديال الصابلي، ما تكونش قاصحه ما تكونش جاريه. هانتوما بحال هكا. دابا غادي نحطها جانبا وندوز للعجينه اللي غنزيد فيها الكاكاو. دابا غنديرها في البلاستيك. غنحطها ليه بحال هكا ونحطها جانبا حدايا وندوز اللي غنزيد فيها الكاكاو. عندي هنايا معلقه كبيره ديال الكاكاو. اللي ما بغاش يكون كحل هكا بزاف يدير كاكاو الاخر. دابا غادي نبدا نجمع. وتقريبا نديروها بحالها في العجين ديالها، ما يكونش قاصح ما يكونش رطب بزاف. بحال هكا بقاو معاها حتى تجمع حتى هي. حنا كنزيدو الدقيق شوي بشوي. بحال هكا. هاد الدوازاتي راه قديم بحال هذا كنا كنديروه، بحال داكشي اللي كيكون بسيط وبلا مراشم بلا حتى حاجه، بلا مدلك بلا حتى حاجه. كيكون زوين وكيكون فيه واحد البنه زوينه بزاف وساهل. يعني حتى لاخر وحده تنوضي توجديه لوليداتك كيجي منظرو راقي زوين. من بعد ما جمعت العجين ديالي هانتوما راه تقريبا دخلت ليا شي 300 وشي حاجه ديال الدقيق. تقريبا بقات هنايا شي نص كيلو ما كاملش ولا ربع تقريبا. المهم ما تدخلوش الدقيق كامل، كيبقى على حسب البيض، على حسب حجم البيض وعلى حسب السوائل اللي درنا. يعني السوائل ما درناش شي حاجه، درنا كاس ديال الزيت. عندي هنايا سنيده وعندي موس. والبلاطه ديالي ها هي راه فرشتها بالورق. نقربها حدايا هكا. غناخد واحد الكميه
من هذا الكحل على حساب الحجم، بغيتوهم كبار ولا بغيتوهم صغار. وما ننساوش باننا راه عندنا الخميره في العجينه ديالنا. غناخدو واحد الكميه من العجينه البيضاء، غناخدو الكحله حدا البيضه، غناخدوها نشكلوها على شكل ورقه بحال هذا الشكل هكا. غندوز لها الوجه ديالها سميده بحال هذا الشكل هكا. غناخد الموس ديالي نبقى كنفلح فيه هكا وحده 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 بحال هذا الشكل هكا. صاوب ليها القنيدات ديالها كيجي شكلها هكا. نحطها في اللاطه ديالي، ندوز نشكل معكم واحده اخرى. المهم العبار على حساب شحال بغيتو نتوما، بغيتوها كبيره بغيتوها صغيره. غناخدو وحده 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 غنلاقيوهم هنا بحال هكا وهنايا. نبسطوها واحد شويه باش ما تحلش لينا في الفران. ندوزوها في السكر ديال السنيده على هكا. ناخدو الموس ديالنا نبداو نفلحو من الجهتين بحال هكا حتى كنشكلو وريقه بحال هذا الشكل هكا. اولا عندي اقتراح اخر، غناخد كره من هاد الاسود وناخد كره، اولا ندير 3. اللي كيدير 3 كيدير 4 الكرات، جوج كحلين وجوج. انا كندير غير هكا. غنجي حتى الوسط وندورها هكا، كتجي على هذا الشكل هكا. المهم شي حاجه اللي بسيطه وكتجي زوينه زوينه بزاف وراقيه وكتجي مقرمشه على هذا الشكل هكا. المهم انا غادي ندير كميه من هاد الوريقات وان شاء الله نتلاقاو من بعد ما نسالي العجين. من بعد ما كملت داكشي اللي بقى ليا على هذا الشكل هكا، باقي ما شعلتش الفران حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي هنايا الزنجلان اللي اصلا محمر مغسول ومحمر مزيان، عندي ابيض بيضه، وعندي الكونفيتور داك اللي جاري، وعندي هنا العجينه اللي بقات ليا. يا اما ديروا الزنجلان يا اما كاوكاو. انا مبقاش عندي كاوكاو، غناخذ هي الزنجلان. غندير كرات ندوزهم في هذا اصفر البيض وندوزهم في الزنجلان بحال هكا. وندير لها واحد الثقبه هنا في الوسط بحال هكا بحال هكا، ونحطها نعاود واحده اخرى. اولا تحربلوهم حريبلات صغار، ديروهم على شكل هلال، دوزوهم في بياض البيض ودوزوهم في الزنجلان. المهم هذه كفكره. وندوزها هكا غناخد هذا غير هكا اولا صبعكم بحال هكا وريك عليها شوي ونحطها في اللاطه ديالي. نتمنى يكون تيبان لكم. غادي ندير واحد الحفيره هنا بحال هكا. كيف ما قلت لكم يا اما ديروه معها يا اما تزينوا به، المهم نفس النتيجه. هكا نعملو التقيبه وإلا بان لينا طاب مع سميتو راه تخرجوا نعاودو
نديرو ليها في هاد الحشيرات شويه ديال هذا كونفيتور، اما ديال المشماش اما ديال الفريز، اما حتى تخرج كاع وديروا لها نقيطه ديال الشكلاطه هنا. المهم التزيين كيبقى اختياري لكم. ان شاء الله انا دابا غادي نشعل الفران وندخل لاطه ديالي بجوج في الفران يطيب من التحت حتى طيب، ونعاود نطلعها على الفوق نشعل على الفوق، وان شاء الله نتلاقاو في الطبق النهائي. من بعد ما طابت الحلوه ديالي هانتوما كتجي على هذا الشكل، هذا هو الطبق النهائي ديالها. هانتوما كتجي محمره وكتجي واحد اللوين فيها زوين زوين. نتمنى الى الاعجاب ديالكم هذا الفيديو نتاع اليوم، وتقدموها ان شاء الله بالصحه والسلامه لوليداتكم. راه كيجي زوين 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 بزاف وفيه واحد التقرميشه. هانتوما دابا راه باقي سخون، كيجي فيه واحد المذاق زوين زوين، واخا ما نكهناش ما درنا به حتى حاجه، ما درنا ليه زعما لا نكهه لا والو، غير بالفاني. وهانتوما كتشوفوا يعني بعجين اللي بسيط جدا، درنا منه شكيلات، واحد الطبيسيل ديال دوازاتاي نشربوا به قهيوه مع وليداتنا، علاش لا، اولا ضيوفنا، ما كاين حتى مشكل. هانتوما يلا خرجتو من الفران غير دابا. بالنسبه لهاد الشكيل راه عاود زدت عليه شويه ديال الكونفيتور حيت فاض فوقها، يعني طاب مزيان ودار عليها، كاين ماشي مشكل. هذا هو الطبق النهائي ديالنا. نتمنى الى الاعجاب ديالكم هذا الفيديو نتاع اليوم، والسلام عليكم وبصحه وراحه.